لطالما كان البحر مصدر إلهام وخوف للبحارة على مر العصور، فتركوا خلفهم أقوالا وأمثالا لا تزال تردد حتى اليوم، تحمل في طياتها حكمة التجربة ومرارة المحن. في كتب التاريخ نجد أصداء أصواتهم تتردد عبر الزمن، كلمات صاغتها الأمواج ونقشتها الرياح على أشرعة السفن. قالوا عن البحر إنه غدار لا يؤمن، وصديق لا يوفي إلا لمن عرف حدوده، ووصفوه بأنه كتاب مفتوح لا يقرأه إلا من عاش فيه. تلك المقولات لم تكن مجرد كلمات، بل كانت دروسا في الصبر والحذر والشجاعة، تلخص تجارب أجيال كاملة واجهت المجهول بعينين مفتوحتين وبقلب لا يعرف الخوف.